أتحدى وزير التربية والتعليم. طبعا بداية عنوان الحلقة نفسه مريب، يعني هتحداه في ايه؟ بس انا بكررها وبقول ان انا بتحدى وزير التربية والتعليم. طب اتحداك في ايه؟ اتحدى ان حضرتك تاخد نموذج امتحان التاريخ تالتة ثانوي او نموذج امتحان الفيزياء تالتة ثانوي وتحله حضرتك، مش في لجنة وحضرتك قاعد في مكتبك وفي التكييف. خد النموذج قدامك وحله، وعايزين نشوف حضرتك هتحله ازاي. هتقول حضرتك انا مش طالب ولا دارس، ماشي لغايه كده تمام، انا مع حضرتك. ما هو الطالب برضو اللي دخل الامتحان مبهم، جابه منين؟ هيحله منين؟ كتب وذاكروا من الكتب، كتب خارجيه اللي بتتعمل اصلا قبل الكتب بتاعت الوزارة ما بتنزل. ما نعرفش بقى بيجيبوها منين، بتتسرب لهم ازاي، بيعرفوا المناهج منين، وبتتحدد فيها المناهج قبل ما بتوصل الادارات والمدارس. ودي قصة تانية هنركنها على جنب. انا في التحدي دلوقتي، تقدر حضرتك تقفل او تحل امتحان الفيزياء بتاع تالتة ثانوي اللي كان النهاردة؟ تقدر تحل امتحان التاريخ بتاع تالتة ثانوي اللي جاي النهارده؟ هتقول ما اعرفش. ما هو الطالب ما يعرفش، هيعرف منين؟ الطريقه اللي حضرتك عاملها له هيعرف منين؟ حضرتك هتبقى زيك زيه بالظبط، هو ما يعرفش ايه اللي في الامتحان ولا ايه المعلومه، وحضرتك ما تعرفش ايه اللي في الامتحان ولا ايه المعلومه. داخل يحل ايه؟ هي دي العيديه بتاعت عيد الضحيه، ان احنا بندخل على اولادنا النكد. في حاجة حضرتك أكيد قريت عنها، حضرتك أستاذ ودكتور ودارس وعارف، اللي هو القتل المعنوي. حضرتك قتلت النهاردة كام واحد في تالتة ثانوي قتل معنوي؟ ما مش معقولة كل طلبة تالتة ثانوي على مستوى الجمهورية فشلة. مش معقولة كل طلبة تالتة ثانوي على مستوى الجمهورية اللي طالعين منهارين فشلة. مش معقولة كل طلبة تالتة ثانوي يجمعوا جميعا على ان اللي جه قدامهم اول مرة يشوفوه او يعرفوه. هيحلوا منين؟ انا مش قادر افهم، يعني هيحلوا منين؟ زمان كانوا علمونا ان طباخ السم بيدوقه. حضرتك جربت انك تحل الامتحان ده قبل ما يوصل لايدين الطلبة عشان تعرف الطلبة هتعرف تحل ولا لا؟ ما نفهم بس، افهم انا ازاي الطالب هيدخل يحل. قبل كده كنت باعت لحضرتك حلقة، والمفروض الحاجات دي توصل لك يا معالي الوزير. انا مش فاهم فين الاعلام عندك او اللجنة الاعلامية، الحاجات اللي بنقولها دي ما بتوصلكش ليه؟ المفروض توصل لك الحاجات دي، والمفروض توصل لاعلى القيادات السياسية في البلد، والمفروض توصل للسادة النواب علشان يشوفوا السيد وزير التربية والتعليم بيعمل ايه في جيل كامل. بلاش صعبة. تعال نقول حاجة تانية فيها تحدي برضو. نقدر ندي المدرسين بتوع الفيزياء وبتوع التاريخ النموذج اللي امتحنوه النهاردة ونقول لهم خدوا حلوا ده من غير نموذج الإجابة ويعرفوا يحلوه ويقفلوه؟ أنا بتحدى بقى، بالعلم إن هو مدرس المادة نفسها، إنما مش هيقفله. أنا مش مطلوب من الطالب إن أنا أقفله، إنما إذا كان المدرس مش عارف يقفل المادة، إذا طبيعي جدا الطالب مش هيعرف يحل. يقدروا يحلوا من غير نموذج إجابة؟ السيد اللي حط الامتحان تقدر حضرتك تستضيفه عندك في المكتب وتحط له الامتحان قدامه وقول له أنت اللي حطيت المادة، أنا عايزك تقفله بما إنك أنت اللي حطيته. ده بديهي اللي حط الامتحان يعرف يجيب الدرجة النهائية. لما ما يعرفش يجيب الدرجة النهائية يبقى الطالب اللي يجيب 0 في الامتحان معذور. ما يعرفش، هيعرف منين؟ ذاكره؟ ذاكره. حفظه؟ حفظه. انت رافض حكاية الحفظ، ماشي. فهم؟ فهم. بس اللي قدامه ايه ده اللي جاي له في الامتحان؟ هيحله ازاي؟ انا مريت النهارده على لجان كتير ان الاقي طالب واحد طالع الابتسامة على وشه مفيش، الطلبة كلها طالعة منهارة. كنت عامل حلقة قبل كده ومنزلها عن التسريبات، وقلت لمعاليك ازاي التسريب بيتم، وانت اكدت 100 مرة ان مفيش تسريب.
ازاي الورقه النهارده انا منزل صوره وواحد قاعد في عربيه تويوتا وحاطط قدامه ورقه الامتحان الساعه 9:30، ازاي بيعمل بيها ايه في الشارع ده؟ وصلت ايده ازاي؟ كل اللي حضرتك بتقوله انك بتجيب الطالب اللي بيسرب وبنوصل للطالب وبنعاقبه، ده طالب. طب احنا مش هنتكلم عن التسريب، يعني حلقه التسريبات دي حلقه لوحدها، ممكن حد يجيبها من مكتب الاعلام اللي عند حضرتك وتشوفها. احنا النهارده في حلقه النهارده وهو تحدي مني لحضرتك انك تجاوب على الامتحان. انا عارف انك مش هتجاوب عشان هتقول لي ما اعرفش ايه اللي فيه، والطالب برضه ما يعرفش ايه اللي فيه. الطالب ما يعرفش ايه اللي فيه. احنا بقى عايزين الطالب يبقى معاه حاجه، خد يا ابني ذاكر دي وهمتحنك فيها، انما مش ادخل اقرا على التابلت او اقرا على الموبايل والكتاب بتاعك PDF كله الكتروني، واقعد بقى اقرا ويقرا ويذاكر ويحاول يحل امتحانات ويدخل بقى على كل الامتحانات الموجوده في الكتب الخارجيه والامتحانات اللي حضرتك حاطينها على موقع الوزاره الاسترشاديه، وفي الاخر يدخل ما يلاقيش اي حاجه من اللي هو قعد سنه كامله يعاني فيه. الحل ايه؟ عارف حضرتك عملت ايه النهارده؟ انت ما دمرتش الكام الف اللي بيمتحنوا، اضرب في 2 كمان، الاب والام، هنستثني الاخوات والقرايب والاصحاب. هل متخيل حضرتك، انا ما اعرفش انت عملت ايه بعد الامتحان، خرجت ولا رحت حفله ولا رحت ندوه ولا رحت النادي ولا عندك اجتماع في الوزاره ولا رحت فين، انا ما اعرفش، انما حالتك الطبيعيه ممتازه. شوف بقى حاله الطلبه لغايه اللحظه دي، يعني بقالنا 6-7 ساعات مع اولياء امورهم عامله ايه؟ ده قتل معنوي اللي بتعمله حضرتك في الطلبه. هتوديهم فين؟ عايز منهم ايه؟ ايوه عايز من الجيل ده ايه؟ انا بحمل حضرتك المسؤوليه كامله. اي حاله هتحصل من الحالات اللي حصلت زمان وحد من الطلبه انتحر يوم النتيجه او حصلت حاجه، انا بحملها لحضرتك، انت السبب الاساسي في انتحاره. قتل نفس ليس معنوي ولكن هيبقى قتل نفس حقيقيه. ما مش ممكن، يعني اللي بيحصل ده مش ممكن الطلبه تدخل الامتحان مش عارفه حاجه فيها، مش ممكن. حتى نقول 50% يعرف يحل يبقى طالع مبسوط، ما فيش خالص، استحاله. الكلام اللي ما بقوله لحضرتك ده مش كلام مبهم، ده كلام اللجان اللي شفناها بعينينا النهارده، واللي اكيد بيوصل لحضرتك بقى تقرير، واللي لو ما وصلش تقرير ابعت هات نموذج امتحان حضرتك وحطه قدامك وامسك القلم وعلم عليه وصححه. شوف حضرتك هتجتاز الامتحان ولا لا. وبكررها تاني، هتقول لي انا مش دارس المنهج، مش شغلتي، انا مش طالب. الطالب درس المنهج، انت جبت له من حاجه بره، فاصبحتوا انتوا الاثنين زي بعض. لا هو عارف ايه اللي موجود ولا حضرتك عارف ايه اللي موجود، ولا اللي حط الامتحان عارف ايه اللي موجود. اللي حط الامتحان حطه قدامه وطلع عليه الاسئله وفي نفس الوقت كتب جنبها الاجابه في نموذج لوحده. تعالى نسحب منه نموذج الاجابه ونقول له حل. انتوا بتعملوا في الجيل ده ايه؟ مش عايزين ثانويه عامه وعايز تعليم فني، خلاص نلغي الثانويه العامه. اعرض قرار حضرتك على مجلس النواب باننا نلغي الثانويه العامه ونخليها كلها تعليم فني، طالما انت مش عايز كده. انا مش قادر اتخيل ازاي امتحان كامل الطلبه مش عارفه فيه حاجه. ده مش النهارده بس، انا كان عندي برضو المواد التانية، الكيمياء والجغرافيا وهكذا. احنا بنتكلم على اللي شفناه النهارده. هو ليه يعني حضرتك الامتحان ما يجيش اول ما بيتحط كده، بدل ما تحطنا كلنا في نفس المشكله دي، وتجيب السيد المستشار بتاع الماده او اللي حط الامتحان وتقعده وتستدعي 10 من المدرسين الاوائل بتوع الماده وتحط قدامهم الامتحان وقول لهم حلوا ونصححه لهم ونشوف لو المدرس اجتازه
ياخدوا الطالب يجتازوا. ما هو المدرس علشان يجتاز الامتحان لازم يكون من المنهج اللي هو كان بيشرحه، اللي هو حافظه، اللي هو عارفه. انما اللي جاي ده هو ايه علاقته بيه؟ طيب الحل ايه دلوقتي؟ عندنا كام دور تاني؟ نروح لنقطة تانية. حضرتك قفلت المنصات، امال ايه الساعة 9:30 النهاردة لقينا الامتحان متسرب على النت تاني؟ ازاي؟ بتسرب ازاي برضه؟ ما احنا قلنا مش هيدخل الطالب ويقعد يصور كده بأريحية يعني. وبيتباع، يعني الناس اللي بتبيع الامتحان المادة ب 150 او من هنا لغاية اخر المواد ب 150 او 200 اللي موجودة على التليجرام، هو جابه منين؟ بس طبعا انا ما اعرفش، فانا بسأل هنا من خلال البرنامج وبنقول للطلبة اي حد فيكم وصل له الامتحان واشتراه فعلا بال 150 وبال 200 ودخل ولقاه هو يا ريت يتواصل معانا عشان نواجه بيه معالي الوزير، نقول له ادي الامتحان متباع من الليل في ايد الطلبة ازاي؟ وحتى لو اتباع انا مش عارف هو الطالب كمان هيحله ازاي اصلا. يعني هو حتى لو اتسرب وموجود مع الطالب هيحل ايه؟ لوغاريتمات؟ انا مش لاقي كلام اقوله بصراحة، لان اللي انا شايفه دلوقتي هو قتل معنوي، قتل معنوي، قتل معنوي لطلبة واولياء امورهم والجيل كامل. هيتخرج الجيل ده ومن نفسي افهم استفاد ايه من المنظومة بتاعت حضرتك. زمان على ايامنا كنا بنتعلم بالقلم الكوبيا، اكيد حضرتك حصلته. ولما تطور به القلم الرصاص والاستيكة، قلم رصاص واستيكة وقلم كوبيا ولمضة شمع، كنا بنقعد تحت عواميد الكهرباء نذاكر لان ما كانش فيه كهرباء عندنا في الارياف والكلام ده. وطلع مننا احمد زويل ومجدي يعقوب، وطلعت حضرتك، وطلع معالي رئيس الوزراء، وطلع كتير قوي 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 من العلماء من القلم الرصاص والاستيكة. حضرتك هتطلع لنا ايه من التابلت والكتاب الالكتروني؟ جيل منهار، جيل منهار، منهار. انا بكلم حضرتك بامانه، جيل منهار. الطبيعي ان الكلام اللي انا بقوله حضرتك مش اول مره تسمعه، انت سمعته كتير وناس كتير قالته لك، ولكن في حاجه عند حضرتك مؤمن بيها وعندك بيها يقين انك كده انت بتطور التعليم. ما بتطوروش يا فندم. التعليم ايه اللي بيتطور؟ تعليم ايه اللي بيتطور؟ هو في حاجه اسمه تعليم يتطور ان انا اقول له خد ذاكر، عندك منهج ذاكره وافهمه، واجيب لك حاجه بعيد خالص وحل بناء على الفهم؟ ماشي، انا احل بناء على الفهم بس بشيء مشابه ليه. انما احل بناء على الفهم في ايه؟ واساسا ما فيش حاجه تبع الفهم ولا تبع المنهج. طب احنا عاملين مناهج ليه؟ ليه حضرتك عامل منهج؟ ممكن اعرف؟ ليه الطلبه ذاكرت؟ ليه الطلبه حفظت؟ ليه؟ ما خلاص باقي المواد بقى كده بالطريقه بتاعت حضرتك يا ابنك. خلاص ما انت كده الاثنين صيام، خليها على الله بقى وادخل وحل. ما انت كده مش عارف هتقعد تذاكر ايه تاني، انت لسه فاضل لك اسبوع، مادتين كمان لكل مرحله او 3 للادبي. ما الاثنين واحد، بترهق نفسك ليه؟ لبست الطلبه بتوع ثالثه ثانوي و3 ارباعهم نظارات نظر من كتر البص في الشاشه. وهي دي مش كان ليها اخطار؟ لا كتب استلموا ولا مدارس اتعلموا فيها حاجه ولا اي حاجه. انا بصراحه مش عارف يعني. اتمنى فعلا يكون ده تطوير، اتمنى حقيقي من قلبي. اتمنى الطلبه دي تفرح، اتمنى تطلع حضرتك يعني تطمن الطلبه باي حاجه. انا مش عارف اطمنهم، تقول لهم ايه؟ تقول لهم زي ما حصل في اولى ثانوي وثانيه ثانوي؟ هي ده التعليم؟ هو ده التعليم يا معالي الوزير؟
هو ده التعليم؟ الطلبة تدخل الامتحان وتشيل مادة او اتنين وبعد كده كله ناجح؟ هو ده؟ طب وليه؟ وليه من اصله ليه التعب ده كله؟ ما يتعلموا زي ما حضرتك اتعلمت. هو تعليم حضرتك سيء ولا ايه؟ ما تعليم حضرتك وصلك لوزير وواخد بيه دكتوراه. مش ده التعليم اللي حضرتك وصلت بيه؟ ماله التعليم ده؟ ماله لما يبقى الولد معاه كتاب وبيذاكره؟ وساعتها بقى لما يسقط يبقى هو مقصر، لما يجيب مجموع قليل يبقى هو مقصر. انما دلوقتي احنا هنحاسب الاولاد ازاي؟ حقيقي انا مش لاقي كلام اقوله، بجد انا مش لاقي كلام اقوله. انا اتمنى الحلقه دي كل ولي امر طالب في ثالثه ثانوي يحتفظ بيها عنده ليوم النتيجه، احتفظ بيها عندك ليوم النتيجه، لان هيبقى لنا واقفه مع معالي الوزير. لو طالب واحد في مصر واحد انتحر انا بحمل حضرتك المسؤوليه، لان ضغط وكبت نفسي، ضغط وكبت نفسي، ضغط وكبت نفسي، مستني منه ايه؟ الحلقه دي احتفظوا بيها يا جماعه، لان لينا لقاء تاني مع يوم اعلان النتيجه، وهنرصد الحالات بتاعه الطلبه وهنشوف الدنيا فيها ايه. هتبقى كوارث اكتر من الكوارث الاقتصاديه اللي بيمر بيها العالم كله. هتبقى عندنا كارثه الثانويه العامه يا معالي وزير التربيه والتعليم. وبكرر التحدي لحضرتك تاني، ابعت هات نموذج لامتحان الفيزياء ونموذج لامتحان التاريخ وحضرتك حله، هتعرف انا بقول ايه. ولينا لقاء تاني بعد اعلان النتيجه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.